يما يما، تريد فلوس؟ هاك هاي فلوس، جهاز ضغط، هاك هاي جهاز ضغط. شو تريد؟ شو تريد؟ دكتور، اطمن، مو حرامي ترى. منو العاد؟ انا مريض، تمام؟ وجيتك هنا بس ما اريد احد يشوفني حتى لا يقولون علي مخبل جاي العيادة النفسيه، لان اي واحد يجي العيادة النفسية يقول علي مخبل، تمام؟ يعني انت متلثم على مود ما يقولون عليك مخبل؟ طبعا، حتى ما حد يعرفني دكتور. ما لك علاقة بالعالم يا عيني. هسه شنو بيك؟ خل افتهم. عندك اكتئاب، ضايج. هسه انا جاي من هنا، شو ورطني؟ تدري لو ادري ما جاي؟ لا، طالع جماعتي ال coffee. عادي. رايح العب خماسي. عادي. متونسين مفترين بالسوق. عادي يا حبيبي، ما لك علاقة بالعالم. انت شنو تحس؟ تحس ان صدرك ضيق، ها؟ وتحس هيك يعني بخمول وما لك خلق تسوي شيء. نعم، هذا اكتئاب، اكتئاب. راح اكتب لك وصفه تجيبها من الصيدلية جوا، ماشي؟ ماشي. اعطيني اسمك. لا لا، ما اعطيك اسمي. تعرف اسمي؟ الناس تعرفه، يقول علي مخبل. لازم اعرف اسمك. لا لا، اسف اسف دكتور، اسف. زين، عنوانك؟ لا، زحمه، لا يدرون بي الجيران، يقول علي مخبل جاي العيادة النفسية. عمرك؟ عمري؟ لا لا، ما اقدر، اسف. هيك تلميح مثلا. لا لا، اسف جدا، اسف. 55 60 سنة. على العموم، شو شهادتك؟ انا مخلص بكالوريوس، بس ما اقدر اقول لك اياها كليه، لان هم حفاظا على الاشياء، خاف يدرون بي يقول علي مخبل. بكالوريوس وهذا تفكيرك؟ مش خلينا للناس البقية. تفضل عيني، هاك هاي الوصفة جيبها من الصيدلية. منين؟ صيدلية. وانزل بالصيدليه واقول له تعال هاك اعطيني دواء، ويشوف الدواء يقول هذا مال طب نفسي، شو يقول عليه؟ مخبل؟ انت انزل جيبه. انا انزل اجيبه؟ إيه. شو تريد يقول عليه مخبل؟ اقصد شت انا طبيب، انا شو لي علاقة اروح للصيدليه عزيزي؟ هذا دواء. شوف علاج هنا بالصندوق، شيء مالتك هنا، منا منا. ماكو عيني، ماكو. دبر لي عيني. علاج انت. ماكو يا عيني، ما انزل انت جيبه. يا ما يصير يا حبيبي، ما يصير. هسه تاخذ العلاج لو لا لا لا، ما اقدر، هسه يقول عليه مخبل. الله يا إيه، شو وهسه والحال شنو؟ اروح اطلع ارجع. تطلع ترجع؟ اي، اطلع اطلع، بس ما اريد اطلع من الباب، يشوفون الناس شو يقولون عليه مخبل. عزيزي، بس افهمني، ما لك علاقة بالناس، ما لك علاقة بالعالم، كل هاي الأشياء أشياء طبيعية، هاي أمراض نفسية، ما لها علاقة الإخبال بالموضوع، ما لها علاقة التخلف العقلي بالموضوع، هذا مرض نفسي ممكن يصير بأي شخص عادي. اي، رغم هذا انا راح اطفر من الشباك، ما اطلع من الباب. تتكسر؟ عادي، اتكسر ولا اقول عليه مخبل. الله أكبر، هذا شلون بالله؟ وهسه والحل؟ لا، راح اروح، انا راح اروح، بس شنو، خل اتلثم زين دكتور ولا؟ هاي شلون عالم هاي؟ هي كلها شاخطة، بس وين اللي يعترف؟